يعني كسر يعني. ايه يا عم انت بتعمل ايه؟ يا عم طعمها وحش يا عم، يا عم طعمها وحش. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. سمعت بس عايز اقلام رصاص بس. عندك يا باشا، عندك موجود اهي دي ب 2 جنيه. ايوه و يعني، بس يا عم ده يعني نوع يعني مش يعني كسر يعني. ايه يا عم انت بتعمل ايه؟ ايه يا باشا، بس يا باشا. بتعمل ايه انت؟ يا عم ايه يا شفت القلم عم؟ ليه؟ عادي يعني يا عم. قول لي عادي دي. عادي يا عم يعني ايه؟ صفة من بتحدف في وشي على الطلاق بتقطم طالع من هنا لغايه ما تدفع ثمن. استنى يا عم. ايه؟ انت بتعمل ايه ده؟ بس مين يا عم انت بتعمل ايه؟ عادي يا عم، قلم يعني. قلم ايه يا عم انت كسرته ده؟ بتكسره ليه اصلا؟ يا عم اخد واحد غيره وادفع لك حقه. ازاي يعني مش فاهم؟ كده اهو. طب ما انت طالع منك ما تدفع ثمن. ماشي يا باشا، هاخد هو ب واحد 2 تاني جنيه بقى. 5 جنيه. هاخد واحد تاني. هتدفع 5 جنيه الاول. لا انا هدفع 2 جنيه. ادفع 5 جنيه. اشوف غيره بقى. اشوف غيره. انت يا عم مجنون ولا ايه ولا بتصعبه؟ اشوف غيره يا عم. انت مجنون يا عم ولا ايه؟ اه. شارب ايه يا عم؟ اشوف انت غيره. شارب ايه قبل ما تيجي؟ اشوف غيره بس الاول بعدين. غيره هتكسره برضه تاني؟ لا مش كسره يا عم، هشتريه بقى. طب وريني كده هتدفع برضه ثمن الاثنين. ندفع ده ب 10 جنيه مش ب 2 جنيه. هتدفع 10 جنيه. انت بتشتري القميص يا عم. يا عم ما شوف اصل الجماعه دول مش عارف شاربينها ايه. ماله يا عم القلم يعني؟ خلاص يا عم. مش عاجبك يا عم ما تاخدوش. يا عم ماله يعني يا عم؟ هو مش عاجبك ما تاخدوش. يا عم ايه يا عم، هو مش عاجبني. كسرته برضه تاني؟ اه يا عم. كسرته برضه تاني؟ انت عايز تنضرب يعني؟ لا يا عم مش عايز انت اتضرب. عايز تنضرب يا عم انت يا عم ولا ايه؟ انت لا. هبل ولا ايه؟ انت شارب ايه يا عم؟ يا عم بتعمل ايه يا حبيبي؟ خلاص يا بتعمل ايه عم. هتسيب فيها ولا ايه؟ بتعمل ايه يا خلاص يا عم؟ عم ده مقلب عليك. مقلب ايه يا عم انت وخرط ايه يا عم؟ والله مقلب الكاميرا. مقلب ايه يا عم؟ ما تصورش يا عم. ما تصورش يا عم حاجه يا عم. خلاص حاجه اكسرها لك والله. يا عم ما ينفعش الكلام ده يا عم. لا يا عم مقلب عادي يا عم، ايه الدنيا يا عم. السلام عليكم. عامل ايه؟ انت من هنا؟ لا مش الصراحة اصل انا مش من هنا يعني، كنت بسأل كده على سكن يعني وحاجة زي شغل يعني. يا عم طعمها وحش يا عم، يا عم طعمها وحش. طعمها وحش يا عم. الحمد لله. يا عم طعمها وحش. ليه طعمها وحش مش اشرب بس، اشتري شوية قهوة. بتعمل ايه؟ طعمها وحش يا عم. يا عم انت مالك انت قول لي ارمي سندوتشاتكوا يا عم. انت مالك اتفضل يا عم ارمي سندوتشاتكوا بقى. اللي انت بتعمله ده عم مش تشرب فاهم. سجاير وتبوظ راجل الدنيا. طب فايق على الترابيزه انت عايز ايه مش فاهم. يا عم خد يا عم ارمي اكلك يا عم، ارمي اكلك وميتك يا عم. دي يا عم ارمي ميتك يا عم، شوف يا عم خد يا عم. انت وسخت ازاي يا عم؟ اتفضل يلا مش قايم يا عم. عايز بس اتفضل مني نزل فيك تكلمني ايه ده؟ يا عم انا حر يا عم. اتفضل بس يا عم انا حر. اتفضل انا حر. اتفضل انا حر. انت حر انا مش فاهم انا ايه ده؟ خلاص يا عم. مش مقلب ماشي يا عم. يا عم ما تزعلش يا عم. لا يا عم انا بس بما انك ما تزعلش يا عم. ازيك يا صاحبي؟ عامل ايه؟ ممكن اقعد؟ اه تمام اتفضل عادي. بقول لك يا صاحبي، هو مول الجامعة فين؟ ثواني. تمام نعم. مول الجامعة فين؟ مول الجامعة هو قريب من هنا على حد علمي يعني، بس ممكن اشوفه لك على الماب. اه هو انت لو معاك عربية او هتركب مواصلة او حاجة هيبقى مسافة تقريبا 8 دقايق، 3 كيلو وشوية. تمام. ممكن اقعد معاك شوية ولا في حاجة؟ عادي بقى. احنا في مكان عام يعني. تمام. تمام ماشي. هو التليفون ده نوعه ايه؟ ريدمي نوت 7. ورولي كده؟ طب لحظة واحدة بس. ده معلش في مسجات بتاعك. جايبه بكام؟ كنت جايبه وقت ما نزل.
3777. ده اللي هو النسخة ال 64 4 جيجا رام. طيب ممكن اخد سيجاره؟ تمام، هي مش علبتي بس يعني لو على قد سيجارة سهلة اقول. ينفع اخد دول؟ بقول لك مش علبتي فانت فاهم. انا همشي لمول الجامعه بقى طويله وانا مدخن. انت مدخن. بحرق سجاير كتير، بشرب علبتين في اليوم بس فلوسي خلصت. علبتين في اليوم فلوسك خلصت. بينفع اخد دول؟ طب بص استنى، انا معايا 5 جنيه، بينفع اخد العلبه دي واديها لك؟ انا قلت لك دي مش علبتي، دي علبة واحد صاحبي فاذنك. تعبان يعني يا عم عادي بتطلع شارب كده. كولا او لا ليه يا اسطى مش راضي تديهم لي يا عم؟ عشان مش علبتي قلت. ما انت قاعد بتشرب فيها، شايفك من قبل ما اجيلك. انت شفتني بشرب؟ انا ما بشربش اصلا، ما بدخنش. شفتك ماسك سيجاره، يعني انت مستني حد هنا قاعد؟ اه. مستني المزه صح؟ نعم. مزه صح؟ نص. هاي ايه جاي؟ ممكن تجيب سجاير بعد اذنك؟ بعد اذنك. طب ينفع اخد واحده؟ تمام. يعني انا حاولت اكون لطيف بس انت لا الصراحه الطف من كده مفيش. لا انت انت عسل والله. أنا جايب بكام الولاعه دي؟ ما اعرفش بس على حد علمي ان الولاعات اللي من نوعها بتبقى ب 5 جنيه تقريبا او حاجه زي كده. من فين؟ وانا هقول لك كام مره ان هي مش علبتي وانا ما بدخنش. ايه يا اسطى؟ ايه خير؟ انت بتعمل ايه؟ انت بتعمل ايه بجد؟ عادي يا عم بقلب فيها. بتقلب فيها؟ بص انا شخص عصبي تمام واصلا مخنوق. جميل؟ حد من قرايبك مات يعني؟ هنفعل عليك. هات الولاعة بعد اذنك. تمام. هتركب اي سيرفيس هيجي من هنا، اي سيرفيس من هنا لغايه تقول له جامعه او شارع الترعه او مول الجامعه او اي حاجه وهو هيوصل. معاك محفظه؟ لا. ليه؟ عشان معاه شنطه يد مش محتاج محفظه. ايه؟ معاه شنطه يد مش محتاج محفظه. فيها فلوسك كل حاجه؟ اه. وريها لي كده. لا لا شوفها يا عم. لا لا شوفها بس. لا. عايز تشوفها وهي في ايدي ممكن اوريك كل محتوياتها وهي في ايدي عادي مفيش مشكله. يا اسطى انا يعني بشوفها عايز اجيب واحده زيها. جيب واحده زي بص هي متبطله من جوه